تيقولوا لك فلان حافظ القصيدة الفلانيه، راه عاد جا من وهران ولا جا من تلمسان ولا هذا، خصك تعرض له وتجيبه للدار وتعمل له العرضة وتجلسوا وتاكلوا وتشربوا وتسكنوا، لا يكون يعطيك الكلام ويدور معاك القصيده. المهمين ديال الجزائر جاو عندنا الفاس، والوليد هو اللي عرض عليهم عبد الكريم داني، حيث باش تعلم ما كاين حتى شي moyen، ما كاين لا في الراديو ولا والو. خصك هذاك اللي حافظ القصيدة ولا اللي كتب القصيدة تعرض عليه وتعمل له سيدي ومولاي، باش لا يكون يهديه الله في 3 ولا في 4 الصباح عاد يقول لك واجي يلا اجي حدايا ولا جلس حدايا، انا غنعطيك، صافي غنعطيك ال cadeau ديالي. C'était des grands de la musique. بحال ملي جلسنا في باريس مع مصطفى السكندراني ولا مع عبد الغني بالقايد اللي كان l'opéra d'Alger، ورينا لهم الفن ديالنا، ورينا لهم اش كنسواو في الفن اللي ديالهم هو في الاصل، اش كنسواو في الفن اللي ديالهم هو في الاصل، اش كنسواو في الفن اللي ديالهم هو في الاصل.